للسهريات والفن. اما خسارة خذلتهم في اخر السهرة، ما كملتش حتى نص الليل، قعد الجمهور باهت، ما حقش عملت هكاكا. فنانة نحبوها برشا، malheureusement ما كملتش السهره. اما globalement يعني كارتاج السنة شهد اقبال جماهيري كبير، ما تعدتش عامين ما جاش الكارتاج، فما برشا عروض لقت تعبئة كبيره. غنت ساعة ساعتين غير اربع، غنت والاهم انها غنت جديدها، غنت حاجات باهيه، صوت ممتاز، حضور ممتاز، تفاعل الجمهور كان كبير برشا معاها، وان شاء الله تكون في حفلات قادمه. علاش تبقى كان جاينا كيف مهرجان كارتاج. بحكم هي كانت في dépression et tout الكل، donc نراعيوها شويه، عملت اللي عليها، محلاها، تفتق، شخنا معاها، غنينا معاها، رجعتنا الحاجات قديمه، محلاها لام كلثوم. donc انا j'adore cette soirée.